اهلا بيكم مع توتوريال جديده والويب سكرابنج. يا ترى ايه هو الويب سكرابنج ومحتاجينه في ايه بالظبط؟ ده اللي هنعرفه في الفيديو ده. الويب سكرابنج هو تكنيك بيخليني اكسس واكستراكت انفورميشن من ويب سايت. طب يا ترى ليه انا محتاج ان انا اعمل ويب سكرابنج؟ ده ممكن يكون ليه اهداف كتير. انا ممكن اكون محتاج ان انا اعمل كولكت داتا، والداتا دي مش متوفره من خلال اي بي اي. الاي بي ايز اللي هي اختصار ابلكيشن بروجرامنج انترفيس، ودي اللي بتسمح ان يكون في انتر اكشن ما بين تو ويب سايتس او ويب سايت وابلكيشن تاني، اقدر اكستراكت او اكسس انفورميشن. طيب انا لو ما عنديش اي بي اي للانفورميشن اللي انا محتاجها، فانا محتاج ان انا كولكت ثرو سكرابنج. لو الانفورميشن دي بسيطه، انا ممكن اروح الويب سايت اللي انا محتاج منه الداتا واعمل مثلا كوبي بيست. لكن لو البروسيس بتاعه الكولكتنج داتا كبيره، فالاحسن ان انا اوتوميت البروسيس دي، وده هيوفر طبعا معايا وقت ومجهود كبير جدا. اللذيذ كمان في الموضوع غير الاوتوميشن ان الداتا دي هتكون ابديتد طبعا بشروط معينه، ان يكون اللينك بتاعي زي ما هو ثابت، وان يكون الاستراكشر بتاع الويب بيج زي ما هو. وبكده هبقى عملت داتا كولكشن من خلال الويب سكرابنج، وممكن تكون دي بدايتي لداتا ساينس بروجكت. لو في بروبلم معينه عايز اشتغل عليها والداتا مش متوفره او الداتا قليله، فانا بحتاج اكولكت داتا. في طرق كتير طبعا للداتا كولكشن، من ضمنها الويب سكرابنج، وده اللي خلانا نختار الويب سكرابنج از ابلكيشن للبايثون، لانه بيحقق لي حاجات كتير. الصراحه انا بتعامل مع الويب وبتعامل مع الداتا وبلمس شويه مع حته الاوتوميشن، ودي حته مميزه في البايثون. طب يا ترى الويب سكرابنج ده ليجل؟ يعني ان انا اكسس ويب سايت واخد انفورميشن من على الويب سايت ده، فدي حاجه مسموح بيها؟ والله في ويب سايتس بتسمح بالكلام دون، وبتعرف ده عن طريق الويب سايت تيرمز اوف سيرفيس، تعرف ايه المسموح بيه وايه اللي مش مسموح بيه. طب لو الموقع مش بيقول هو سامح ولا لا، فهو كده بيسمح لك بالفعل، لكن زي ما بيقولوا كده يو شود بي فاين، يعني ما تسحبش داتا كبيره جدا في وقت قليل جدا، لان انت كده بتكونسيوم السيرفر بتاع الويب سايت. طيب جميل، عرفت يعني ايه ويب سكرابنج وانا ممكن احتاجه ازاي، وهل هو هيكون ليجل ولا لا. ازاي بقى اعمل ويب سكرابنج؟ في الاول محتاجين بس نتعرف على الويب بيج، لان انا هسكراب من ويب بيج. فيا ترى شكل الويب بيج بيكون عباره عن ايه؟ الويب بيج بمنتهى البساطه بتتكون من ثلاث حاجات اساسيه: ال HTML وال CSS والجافا سكريبت. ال HTML هي المارك اب لانجويج اللي هي بتديفاين الاستراكشر بتاع الويب بيج، وال CSS هي اللانجويج اللي بتديفاين الستايل، والجافا سكريبت اللي بتديفاين البيهيفير او الفانكشناليتي. يعني ايه الكلام دون؟ يعني الويب بيج بتاعتي هيكون فيها كلام، وهيكون فيها ارقام، فيها جداول، فيها صور، فيها لينكات، كل ده بيور تكست او بيور اليمنتس بنعرفه من خلال ال HTML. اما بقى الستايلينج والكالرز والكروبنج والاشكال الجماليه كلها فبتكون من خلال ال CSS. طب لو الموقع ده فيه فانكشناليتي معينه، بياخد انبوت بيرجع اوتبوت، فده هيكون من خلال الجافا سكريبت. جميل، بس يا ترى هل انا محتاج ان انا ابقى عارف كل الحاجات دي عشان اقدر اكسس الويب بيج واقدر اعمل ويب سكرابنج؟ في الحقيقه لا، احنا محتاجين معلومات بسيطه جدا عن الكومبوننتس بتاعه الويب بيج. يعني مثلا محتاج ان انا اكون عارف الاستراكشر بشكل عام بتاع ال HTML، واللي بنسميه التري استراكشر. ايه اللي محتاجه بالظبط من الاستراكشر ده؟ محتاج ان اعرف ان ال HTML بيج هي عباره عن مجموعه من التاجز، بتبدا بال HTML تاج، وعندي حاجه اسمها الهيد، عندي بادي، وجوه البادي عندي هيدنج، عندي باراجراف، عندي ديفيجن، عندي ايمج، عندي لينكس. كل كومبوننت بيكون ليها التاج المخصوص بتاعها. تمام، طب انا محتاج ايه من التاجز دي؟ الانفورميشن اللي هعمل لها سكرابنج هتكون موجوده جوه التاجز دي. فلو بعمل سكرابنج مثلا لاسعار الموبايلات، فاسم الموبايل هيكون مثلا جوه هيدنج، والسبيكس بتاعت الموبايل هتكون مثلا جوه باراجراف. كمان السعر ممكن يكون جوه اي تاج تاني. لو عايز لينك للموبايل، كل دي انفورميشنز هتكون موجوده جوه تاجز مختلفه. فالانفورميشن اللي انا محتاجها لازم اشوف موجوده جوه اني تاج عشان اقدر اعمل لها سكرابنج. ده بشكل مختصر جدا اللي انا محتاجه من ال HTML. طيب جميل، بالنسبه لل CSS انا محتاج ايه؟ محتاج نعرف حاجه اسمها الكلاسز اند ايديز. احنا قلنا ال CSS هي بتعمل ستايلنج للبيج، فهتلاقي مثلا الهيدنج بتاعي بختار له ستايل معين، الباراجراف بختار له ستايل مختلف، الايمج بختار لها ستايل معين، اللينك بختار له ستايل معين، وده في الغالب بيتحدد عن طريق الكلاسز. ليه؟ لان انا هيبقى عندي هيدنجز كتير، وهيبقى عندي باراجرافز كتير، هيبقى عندي لينكات كتير. ما بعملش ستايل لكل حاجه لوحدها، بعمل جنرال كلاس لكل اللينكات، جنرال كلاس لكل الهيدنج H1، لكل الهيدنجز H2، او ممكن يكون عندي اكتر من كلاس. الحاجه الثانيه وهي الاي دي، وهي نفس الفكره، ستايلنج لتاج معين، ولكن الاي دي بيكون يونيك. يعني لو عندي باراجراف هيكون ليه اي دي معين، فما فيش باراجراف هيكون مشترك معاه في نفس الاي دي. وده بشكل عام الاساس اللي هعتمد عليه عشان اعمل سكرابنج، ان انا اكون عارف التاج اللي انا محتاج اخد منه الانفورميشن، وعارف كلاس او الاي دي، فانا بسهوله اقدر اسكراب الانفورميشن اللي انا عاوزها. طيب الموضوع بيحصل ازاي بالتفصيل؟ الموضوع بيحصل كالاتي: انا بيبقى عندي انتر اكشن ما بين الكلاينت والسيرفر. الكلاينت ده اللي هو الجهاز بتاعك، لابتوب او موبايل او اي اكسس ليك على الانترنت من خلال براوزر مثلا،
او من خلال اي ابلكيشن. انت عشان تشوف الانفورميشن اللي انت محتاجها اعتبر انك فاتح فيسبوك، لينكد ان، اي ويب سايت، كل الانفورميشن وكل الداتا بتاعه الويب سايت ده موجوده فين؟ في السيرفر. فالبراوزر بتاعك او الابلكيشن كل اللي بيعمله ان هو بيبعت كويست يطلب من السيرفر الداتا اللي انت محتاج تظهرها، والسيرفر يرد عليه بريسبونس يحتوي على الانفورميشن اللي انت محتاج تظهرها. ممكن نضرب مثال انك عايز تعمل شو لبروفايل بتاع حد، فانت الريكوست اللي بتعمله انك بتبعت له اللينك بتاع البروفايل، السيرفر بيأكسس الداتابيز وبيطلع الانفورميشن اللي انت محتاجها ويبتدي يبعت لك الريسبونس. ولو قلنا ان احنا بنظهر على براوزر فهو اللي بيبعته هي الكومبوننتس اللي احنا قلناها، ال HTML وال CSS والجافا سكريبت، ويبتدي البراوزر يعمل ريندرنج للداتا اللي هو بعتها عشان يظهرها بشكل مناسب. ودي السايكل المشهوره بتاعه الريكوست والريسبونس ما بين الكلاينت والسيرفر. طب انا السايكل دي تهمني في ايه؟ السايكل دي هتمثل نفس الانتراكشن اللي احنا هنعمله. كل اللي هنعمله ان احنا هنبعت ريكوست للسيرفر والسيرفر هيبتدي يرد علينا بريسبونس، لكن احنا هناخد الريسبونس بتاع السيرفر از بيور، يعني انا محتاج بس ال HTML كود بتاعه، مش محتاج اعمل ريندر عشان اظهر الويب بيج على براوزر، لكن انا محتاج اقرا ال HTML فايل. يبقى تاني انا هبعت ريكوست للسيرفر، السيرفر هيرد عليا بريسبونس، الريسبونس هيبقى حاجه شبه كده، ده جزء من HTML فايل البراوزر بيظهره بالشكل ده، انا مش محتاج اظهره بالشكل ده، انا محتاج اكسس الفايل ده. وزي ما احنا شايفين متقسم تاجز وكل تاج ليه كلاس، فبسهوله انا بدور على الانفورميشن اللي انا عاوزها موجوده جوه اني تاج وليها اني كلاس، واقدر اكستراكت الانفورميشن دي واحولها للفورمات اللي انا محتاجه. ده بشكل مختصر عمليه الويب سكرابنج، وهنشوف الكودينج مع بعض من اول الدرس الجاي.